بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. Donc ننتقلوا l'exercice 6. Le circuit représente ici contre. On ne connaît que la valeur du courant total absorbé I. فهاد لو سيركوي هذا عندنا غير هاد لا فالور ديال هاد لو كورون هذا، ما عندناش لا طونسيون، ما عندناش هاد لي كورون هادو، عندنا غير لا فالور ديال لو كورون اللي هي 2.5. دونك انا ناخذوها كوم اوريجين دي فاز باش نخدموا عليها. ainsi que les valeurs des impédances notées sur la figure. Moi, les impédances, le condensateur, l'impédance dialo, la résistance, bien les résistances et la bobine. La question nous calcule la valeur de la tension efficace V appliquée à cette charge. Donc, sans calculer la valeur efficace de la tension, on déduire les valeurs des courants I1 et I2. Donc, on va des valeurs de I1 et de I2 par l'application de la formule diviseur de courant. Les admittances seront directement calculées à la calculatrice en calcul complexe. Donc, il y a la fonction la calculatrice, ça donne comme la référence ديالها. Donc, la calculatrice اللي كنخدم بها هنا هي معروفة فيها la fonction هذه هي ال fx سلاش 991 es بلس تقريبا الثمن ديالها تدير شي 230 درهم. دونك هاد لا كالكوليتريس اللي كيميزها ان مثلا كتحط لها، حيت ماشي اشاك فوا انا نبقاو نضيعوا الوقت ديالنا في لو كالكول ديال مثلا عندي غادي نشوفوا هاد البروبليم اللي غادي تحط عندي هنا في كيسيون 3 باش ما نهضروش بزاف. ملي غادي نوصل لا كيسيون 3 غادي نقول لكم البروبليم علاش. Quatrième question, représenter l'intégralité des grandeurs sur un diagramme de Fresnel. Écrire l'expression littérale de la puissance active, la puissance réactive consommée par cette charge, faire l'application numérique, et calculer les éléments du circuit le plus simple équivalent à cette charge. C'est-à-dire, à la question a dit, il a quand par exemple le Q, la puissance réactive totale, par mon zéro, c'est-à-dire le circuit a un comportement inductif, c'est-à-dire comme un circuit RL. Et là, quand le Q صغر من زيرو، c'est-à-dire ان لو سيركوي ديالنا عنده ان كومبورتمون كاباسيتيف، يعني بحال ان سيركوي ار سي. دونك بحال نلقاو لي فالور ديال هنا نعطيو ار شحال كتساوي، ونعطيو اكس ال هي ال اوميغا شحال كتساوي. في هاد لوكا عاوتاني نعطيو ار شحال كتساوي، نعطيو اكس سي اللي هي 1 سور سي اوميغا شحال كتساوي. دونك غادي نبداو على بركه الله. هنا غادي نطراسي لو سيركوي ديالي هنايا باش ما نبقاش كل مره نرجع. سينو انا كنتصوروا لينونسي ديال ليكزيرسيس باش تتبعوا معايا. دونك غادي نطراسي هنا الشيما ديالنا. هنا عندنا داك لو كورون اي توتال اللي هو 2.5 فاز 0. عندنا لو كورون اي 1 هنا كيدخل لنا اي 1 كومبلكس. لو كوندونساتور عنده واحد لامبيدونس ديال 1 سور جي 0.002. une résistance ديال 4. وعندي une bobine هنا bien sûr le courant I2. عندي une bobine ديال ديال 40 G40 l'impédance complexe ديال G40 ohm et une résistance ديال 10. وهنا bien sûr la tension V. donc كما قلت لكم la question الاولى هي لا فالور افيكاس ديال هاد لا طونسيون هادي. دونك بويسك عندي لو كورون غادي نحسب لامبيدونس ديال لو سيركوي توتال، و جو في ملتيبلي لامبيدونس توتال دو سيركوي بار هاد لو كورون اي اللي عندي لا فالور ديالو باش نلقى لا طونسيون. لو باش نحسب هاد لامبيدونس هادي، دونك عندي بحال جوج ديال لي زيليمون اون سيري، وهاد جوج ديال لي زيليمون اون سيري بجوجهم اون باراليل. دونك غادي نحسب لامبيدونس توتال ديال هاد اللين هادي، لامبيدونس توتال ديال هاد اللين هادي، ومن بعد نحسب لامبيدونس ايكيفالون اللي هما اون باراليل. دونك زد 1 كومبلكس هي 4 موان جي 500. بالنسبه لهادي زد 1 هادي زد 1 وهادي زد 2. اوكي. دونك الا درتو لابليكاسيون ديال 1 سور 0.002 هي 500. دونك نحطوها بلا فورم بولير هي 500.01 ناقص
56 دوغري. هادي هي زد 1. دابا نحسبو زد 2. دابا زد 2 ساهله حتى هي بحالها، جوج ديال لي زيما اون سيري كنديرو لا سوم، دونك هي 10 بلس جي 40 هي كتساوي 41.23. نارجيمو 75.96. دابا نسميوها زد توتال اولا زد ايكيفالون. زد ايكيفالون شناهي؟ هي زد 1 اون باراليل مع زد 2. دونك هي زد 1 فوا زد 2 على زد 1 بلس زد 2. اتونسيون دور لي زامبيدونس كومبلكس، راه عندك تمشي ودير الملتيبليكاسيون ديال لا فالور افيكاس، راه ما خداماش. راه ما ديرش 500 في 41.23 على 500 زائد 41. راه خصك دير لا ملتيبليكاسيون ديال لامبيدونس كومبلكس، يعني غادي تستخدم هاد لا فورم بولير، وهادي بلا كالكوليتير تقدر تحطها نيشان ديريكتومون. سينو تخدم بهادو، غدير 10 زائد دير 4 ناقص جي 500 بين قوسين مضروبه في 10 زائد هادي على هادي على هاد لامبيدونس عاوتاني زائد هادي، وضرب في المرافق في الدينوميناتور. يعني شحال ديال الوقت تضيعوا لي ماشي لوبجيكتيف. هذا تقريبا شفناه في السانكيام السيزيام باك وقيلا كنعقل. هاد المساله هادي ديال المرافق بعدا كانت وقيلا في التاسع. المرافق كانت في التاسع، ما عقلتش شنو كنا كنديروا باش كنحسبوا مو كانت هاد الملتيبليكاسيون دايره بحال هكا، وما تحطها في كالكولاتريس نيشان غادي تعطيك الريزولطا. حنا ما غاديش نضيعوا مع الوقت، اللي بغى يحسبها ما كاينش مشكل. دونك هي 11,83 بلس جي 43,20. هادي هي لامبيدونس. دابا في لاتونسيون هي لامبيدونس زد ايكيفالون اوكي فوا لو كورون اي. نحطوه هي 11,83 بلس جي 43,20. صافي دابا وليتو عارفين هاد المساله هادي، كنحطو 2.5. هادي غادي نحطوها بلا فورم بولير، وغادي نديرو الملتيبليكاسيون ديال 2.5 فهادي، وغادي نحسبو لا طونسيون. اوكي هي كتعطي هي 111,9 والارغيمون ديالاش ديال 74.67. دونك هادي هي لا طونسيون في. هادي لا طونسيون في. La question 2, il y a le courant I1 et I2. La question 2, bah, les courants. Donc I1. Puisque عندنا هنا la tension, donc نقدروا نحسبوها. Donc I1 اش كتساوي؟ كتساوي la tension V اللي هي لقيناها sur l'impédance Z1. Donc دابا ها la forme polaire فين كتنفع ديال les impédances. 11,9 74.67 divisé par la forme polaire de Z1 هي 500,01 et la phase هي ناقص 80.54. دونك هادي كتقسم على هادي، هذا ملي كتعرفو كيولي بلس، دونك كدير لا سوم ديال هاد لي دو زارغيمون. دونك كتعطيك هي 0.022 بين 0.22 164.21 دوغري. دونك هادي اي 1. نحسبو لو كورون اي 2 بنفس العمليه، هي في كومبلكس سور زد كومبلكس 2. دونك هي 111,9 74,67 Z2 هي 41,23. ساهله مالا 75.96. دونك بنفس العمليه ملي غنديرو لابليكاسيون نوميريك كتخرج لك هي 2.71 لارغيمون ناقص 1.29. دونك هادي هي لا كيسيون 2. لا كيسيون 3 شنو طلب منا باش نلقاو هاد لي فالور بار لابليكاسيون ديال le diviseur de courant, bien les admittances. Donc à chaque impédance associée une admittance. Donc Z est égal à 1 sur Y. C'est la définition de l'admittance.
دونك y1 par l'application ديال هاد لا فورمولا هادي غادي تخرج لنا هي 1,59 fois 10 à la puissance moins 5 plus g 1,99 fois 10 à la puissance moins 3. ودابا عرفتوا الا بغيتو تخرجوا في هذه مانيوالمون اشنو خصكم ديروا؟ خصك تجي دير 1 sur z1 ياك هي 4 جي 500 ياك غادي تجي غادي تملتيبلي الفوق في 4 بلس جي 500 وتملتيبلي لتحت في 4 بلس تولي عندك بحال هكا. انا باش نبين لكم لامبورطونس ديال لا كالكوليتريس في هاد لي كالكول سينو راكم غادي تضيعوا غير الوقت. اوكي دونك غادي تولي هي شحال لتحت تولي هي 4 او كاري بلس 500 او كاري وتبقى الفوق هي 4 بلس جي 500. واش تحسب لابليكاسيون نيميريك ديال هذيك انا ما حسبتهاش غادي نحسبها دابا. دونك هي 4 او كاري بلس 500 او كاري دونك هي غتولي هي 4 البارتيري ديال 4 على 25 250000 250000 016 دونك بلس جي عاوتاني نديفيزيو 500 على لا فالور تعطيني شحال 1.99 نيشان 99 10 على بويسونس موان 3. المهم انا نحسبها هنا نكملها لكم. دونك هي 4 ديفيزي بار 52 0.16 دونك نفس لا فالور تعطينا تعطيني 1,59 fois 10 à la puissance moins 5 plus g 1,99 fois 10 à la puissance moins 3. شي دابا الكالكول ديال لي زادميتونس مانيوالمون هكا لانك لا كالكولاتريس اون فوا كتحط كديفيني لامبيدونس ديالك تدير 1 سور لامبيدونس كتعطيك نيشان هاد لا فالور هادي. دونك هادي غير ديمونستراسيون وريتكم كيفاش تكالكولا. نحيدها. دونك نفس الحاجه بالنسبه ل y2 لامبيدونس هي 1 سور z2 اللي هي كتساوي 5.88 10 على بويسونس 3 موان جي 0.023. دابا لو كورون ديفيزور دو كورون اللي عقلتو عليه في لي فيديو ديال السيري ديال الكونتينيو راه نفس لا ديفينيسيون كتبقى. لو كورون اي 1 ما هو الا لو كورون توتال اللي عندنا اوكي اللي عطاونا فوا l'admittance y1 على لا سوم ديال لي زادميتونس y1 بلس y2. دونك الا حسبتوه غادي يعطيكم نفس لا فالور هي 0.22. ديروا لابليكاسيون نيميريك كتعطيكم نفس لا فالور اي 2 هي اي فوا y2 y1 بلس y2. دونك هنايا اللي بغيت نقول لكم بعد لا دوزيام ميثود ديال لي زادميتونس لاحظوا في لا بروميير ميثود شنو استعملنا لو كالكول ديال لا طونسيون وكا ما كانش عندنا لا طونسيون. في هاد لو كا ما عندناش لا طونسيون وطلبوا منا حنايا نحسبوا غادي نحسبوا بلي زادميتونس. دونك هكاك دونك هي 2.70. هذا هو لوتيليزاسيون ديال لي زادميتونس. دونك شنو لا كيسيون سويفونت. Le diagramme représente l'intégralité des grandeurs sur un diagramme de Fresnel. Donc la question 4. Donc انا بويسك ما عنديش لا ريغل باش غادي نحسب لكم الاطوال ديال سميتو سينو غير البرانسيپ ديال diagramme de Fresnel. دونك لا diagramme de Fresnel. دونك غادي نحط بعدا لي غروندور اللي عندي الاي 1 ياك 0.22 لا فاز 164.21. عندي الاي 2 هي 2.71 ولا فاز هي ناقص 1.29. عندي الاي اللي هي لو كورون توتال هي 2.5. عندي لا طونسيون في هي 112 111.9 يعني 112 و 74.67. دونك سون ايشيل انا غادي نغوبريزونتي الدياغرام دو فرينيل سون ايشيل. نحاول نرسم في الطابليت هذه بمسطره ولكن ما عرفتش تصدق القضيه ولا ما تصدقش.
دونك تنبداو اول حاجه اش كنسطرو لوريجين دي فاز. هذا هو لوريجين دي فاز. سي بيان. دونك اول حاجه شنو عند الكروندور اللي عندي اوريجين دي فاز هي اي توتال. دونك هي اي توتال. ولا نبداو بلي كورون الاخرين باش تجينا لا سوم ديالهم. دونك لو كورون اي 1 نبداو به 164 فاش لو ديفازاج 164. غنحاول نطراسي بالنصف دائره لونغل ديالها ديال 164. ما جبتش بريسيزيون المهم انا البرانسيب كما قلت لكم اي 1 على هذا الشكل هذا. هذا هو الاكس ديال ديال لا روتاسيون ديال اوميغا. اي 2 اي 2 ناقص 1.29 تقريبا غادي يكون اي 2 هنايا تقريبا. المهم هذا مش هذا ما نقدرش نتحكم فيها ما نقدرش. ما غادي نرسم لكم داكشي تقريبي. فوالا اي 2 تقريبا تكون هنايا. هذه هي اي 2. دونك لو فيكتور اسوسي لهم درتو لا الصوم تقريبا غتعطيكم لكم اوريجين دي فاز. ملي كتكون بلا بريسيزيون راه غادي تعطيكم على هاد هاد لاكس ديال لا غيال هاك لان خدينا لكم اوريجين دي فاز. هذا ديروا لي بحال هذا ديروا لي ترانسلاسيون هنايا. اوكي بيان سور هذا راه شوف لاحظ معايا 0.22 في لا نورم ديالو وهذا راه 2.71 دونك راه غادي يكون طويل بحال هكا بحال الشكل غادي يكون طويل هكا. دونك ملي غتشدو غديروا لي ترانسلاسيون لهنا باش ديروا لا سوم دونك غادي تجي تقريبا بحال هكا. دونك هاد الفيكتور اي 1 بلس الفيكتور اي 2 شنو كيعطينا لو كورون اي اللي هو هذا اي بيان سور لا طونسيون في عندنا بها غرض حاليا وانما تراسيو دونك 74 غادي تكون تقريبا 90 45 دونك كتكون شي شكل بحال هكا هنايا. هادي لا طونسيون في دونك راه بيان سور لا طونسيون في راه اون افونس باش ب 74.67 دوغري. سواء كنقولوا لا طونسيون اون افونس او بيان لو كورون اون روتار. طبعا لو كورون اون روتار شوف لاكس ديال روتاسيون بوزيتيف هو هذا سونس اونتي اورير. دونك لو ديفازاج بين لو كورون بلا طونسيون هي 74.67 دوغري. دونك بقاتنا لا كيسيون 5 ناخذ باج جديده احسن. La question 5, l'expression ديال les puissances. Donc عندنا une puissance active consommée par les deux résistances. عندنا P1 هي R1 fois I1 au carré هي 4 فاش 0.22 au carré كتساوي هي 0.2. هذه الميثود الاولى. الميثود الثانيه غادي نوريها لكم. الكيو 1 لا بويسونس كونسومي باش بار لو كوندونساتور هي موان اكس سي فوا اي 1 او كاري. اوكي دونك هي 10 او بيان هي ناقص 500 لان الامبيدونس حسبناها 500 في 0.22 او كاري. شحال كتعطينا هي ناقص 25.06 هادي فار. اوكي هادي واط. دابا البي 2 هي الكونسومي بار ريزيستانس ار 2 هي ار 2 فوا اي 2 او كاري. دونك كنديرو لابليكاسيون نيميريك هي 10 بجوج 71 او كاري. شحال كتعطينا هي 73.76. المهم هاد الميثود هنا صراحه ما تنفضلهاش واط لان طويله بزاف. هما بغاو شنو بغاو في لا كيسيون ما بغاوش شاك اليمون بويسونس اكتيف اي رياكتيف كونسومي بار سيت شارج. لا شارج فيها البوبين الكوندونساتور و لي ريزيستانس. دونك هنايا هي ال اوميغا و اي 2. انا نوريكم لا ميثود لي سامبل ايفيتيو هاد الكالكول كامل. دونك هي 40 فوا 2.71 او كاري. دونك شحال تعطينا هي 293.76. فوالا حنا نبداو
هو سيدي من لا ديفينيسيون ديال هذه لا ميثود الاولى، هذه لا ميثود الاولى اللي انا ما تنفضلهاش ام 1. لا ميثود الثانيه دائما انا كنبدا بالاس. لا بويسونس كومبلكس شنو هي الطونسيون فوا لو كورون كومبلكس كونجوغي. لا طونسيون شحال عندنا لقيناها؟ هي هذه 111.9 ضرب 74.67، نقولوا 112 74.67 اي فوا لو كورون هي 2.5. خدي كومبلكس كونجوغي راه عنده زيرو دونك بعد ما يتبدل. دونك غادي نحولوا هذه بيان سور غادي نضربوه 112 فوا 2.5. دونك هاد لا ميثود هادي مية وطناش في 2.5 عطينا هي 280 74.69. دونك هادي بلا فورم بولار غادي نحولوها لا فورم نورمال اللي هي 280 باش يعطينا البي. دابا لا فالور ديال لا بويسونس اكتيف توتال في لو سيركوي هي 280 كوسينوس 74.69. هذه هي بي بلس جي ياك 280 سينوس نفس لونغل 74.69. وهذه هي الكيو. دابا نديرو لابليكاسيون نيميريك خاص نورمالمون هاد لا بويسونس تعطينا هي هاد لا سوم، هذا هي بي 1 بلس بي 2. دونك هي 280 فوا كوسينوس ديال اش ديال 74.69 هي 73.93 بلس جي 280 نضربها فاش في سينوس 74.69 هي 270.06. دونك هذه هي البي وهذه هي الكيو. نتاكدوا غير من هاد البي 2 هذه جاتني بحالها كبيره، انا خرجت لي 73 ونص 76 هي 10 ار 2 هي 10 فوا اي 2 هي 2.71 وكاري. هنا 73.44 هنا ماشي 76. هذه 73 غلطت انا في لابليكاسيون نيميريك 73.44 اوكي. وهنا عندنا لا بويسونس بي 1 0.2 دونك الا جمعتوها مع 0.2 واش عطيكم بي توتال هي 73 تساوي 64. دونك ما كاينش فرق. هذا الفرق هذا ديال لي فيرغول لان ديجا انا لو كورون راه ماشي هو 0.22 وانما راه 0.2239. دونك هذيك الفاصله هي كتخلينا انا لي فالور يكونوا ديفيرون شويه، سينو راه عندك هنا 73. دونك هذه لا ميثود اللي كنفضل انا تخدموا بلا لا ميثود ديال لا بويسونس كومبلكس كونجوغي بيان سور هذه بالواقع. دونك لا ديرنيير كيسيون شنو قالوا لنا هنايا؟ اوكي calculer les éléments du circuit le plus simple équivalent à sa charge. شنو قلت لكم انا في الاول الا رجعنا للسلايد الاولاني؟ شنو قلت لكم هنايا؟ قلت لكم الا كانت عندي الكيو بوزيتيف راه السيركوي عنده ان كومبورتمون اندكتيف، الا كانت عندي الكيو نيجاتيف عنده ان كومبورتمون كاباسيتيف. في هذه الحاله هذه شنو لقينا ان لو سيركوي شنو عنده الكيو بوزيتيف دونك عنده ان كومبورتمون اندكتيف. دونك بحال لو سيركوي بحال بغيتكم تخيلوا السيركوي داير بحال هذا الشكل هذا اليمونتي بلا طونسيون في attaqué بلو كورون I عنده واحد لامبيدونس اللي هي R بلس G و X. حنا خصنا نلقاو هاد R ونلقاو هاد X اوكي. دونك ملي غادي نطلقوا هو تخافي ملي غادي نطلقوا باش نلقاو هاد لي دو امبيدونس هادو. دونك ديجا حنا حسبنا لا بويسونس اكتيف هي 73.93 حطها هنايا 73.93 واط. اي البويسونس رياكتيف شحال 270.06 فولت امبير رياكتيف. و لو كورون لا فالور افيكاس ديال الكورون هي 2.5. لا بويسونس اكتيف شنو قلنا في لي فيديو توجور تنقولوا هاد القضيه ديال لا بويسونس اكتيف توجور كونسومي بار ليليمون ريال ديال لامبيدونس هي ار. دونك البي اكتيف نورمالمون هي ار فوا اي
او كاري. دونك انا بغيت الار، بغيت ليليمون ريزيستيف لو سيركوي هي بي ديفيزي بار اي او كاري. دونك بي عندي هي 73.93. دابا هاد الار كتكاركتيريزي السيركوي كامل، فهمتي؟ هاد لو سيركوي كاع اللي عندنا فيه تنكاركتيريزيوه وغادي نرجعو للسيركوي الاولاني اللي عندنا. دونك هي 73.93 على اي او كاري هي 2.5 او كاري. دونك شحال تساوي 11.83 اوم. Et la puissance réactive consommée par l'élément réactif. Donc le Q, il y a X fois I au carré. Donc X, il y a Q sur I au carré. Il y a 270.06. Et là, I au carré, il y a 2.5 au carré. Donc X finalement, كتخرج شحال 42.99. يعني ان هاد لامبيدونس هادي هي 11.83 بلس جي 42.99. يعني دابا هاد لو سيركوي كامل درنا ليه اون سامبليفيكاسيون وخرجتنا ديال لامبيدونس ديالو. يعني ممكن دابا نحسبوا كاع داكشي اللي كالكول حسبناهم في الاول ملي كان عندنا ريزيستانس اون سيري مع كوندونساتور اون باراليل مع ريزيستانس اون سيري مع بوبين. هادشي كامل كيتكاركتيريزا في هاد لامبيدونس هادي. دونك بحال تقول هاد لامبيدونس اللي كانت عندنا في الاول اللي كان عندنا كوندونساتور اون سيري مع ريزيستانس اون باراليل مع بوبين اون سيري مع اون ريزيستانس. هاد لو سيركوي هذا سي ايكيفالون هاد لو سيركوي هذا اللي عنده اللي لقينا ليه هاد لا شارج هذه هي 11.83 بلس جي 42.99. دونك هذا هو ليكيفالون، وهذا هو اللي يقصدو لو بلو سامبل ايكيفالون ا سات شارج. يلا تهلاو في راسكم وننتقلوا لليكزارسيس اللي من موراه. السلام عليكم.